السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة تصلح لعمل كوفية حريمي أو رجالي، سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة جدا ومميزة في نفس الوقت. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نطبق بغرزتنا النهارده مش بس كوفيه، لا ممكن نطبق بيها كوفيه، شال مستطيل، بطانيه بيبي، مفرش سرير، بلوزه، طاقيه، كارديجان، اي حاجه انت حابه تطبقيها بغرزتنا النهارده هتكون سهله وبسيطه ان شاء الله عليكي. طيب ايه اجمل الالوان اللي ممكن نطبق منها بالنسبه لغرزتنا النهارده كوفيه او شال مستطيل؟ هو اللون الابيض والاسود. سيدة الالوان الاتنين بيكونوا في منتهى الروعة لما بنعمل الميكس ده مع بعض. للاسف مش هينفع اشتغل معاكم بالاسود النهاردة علشان خاطر مش بيكون واضح في التصوير، وانا ما بحبش حاجة تعكنن عليكم او تضايقكم، لان انا عارفة بجد ان اللون الاسود بيكون مش لطيف في التصوير. فاخترت معاكم اللونين دول، الابيض واللون ده. زي ما احنا شايفين هو خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. زي ما قلنا رقم نوع الابره دوت 3.75 من 100، لكن هو بالنسبه للابر العاديه بيكون 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. عدد سلاسل البدايه الخاص بغرزتنا النهارده بيكون مضاعفات رقم 2، بس مضاعفات رقم 2، ولا بزود حاجه ولا بقلل حاجه. بشتغل عدد من مضاعفات رقم 2، وبشتغل العدد دوت على اساس طبعا مقاس الشيء اللي احنا بنشغله. لو بتشغلي كوفيه بتبتدي بالجزء طبعا اللي هو العرض البسيط من الكوفيه، وبعد كده بترتفع الطول كامل تبتدي تشتغلي بنفس الطريقه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بنستخدم اي غرز في غرزتنا النهارده، بستخدم السلسله وبستخدم غرزه الحشو وبستخدم غرزه العمود بلفه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 2. عندي على الابرة بيكون في حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله 1 2، واكرر 1 2 1 2، وهكذا لغاية ما بوصل لمساحة كافية نشتغل عليها. كده اشتغلت كمية من السلاسل، وزي ما انتوا شايفين احنا طبعا بنشتغل المقاس اللي احنا حابينه في البداية بالسلاسل بالشكل ده. هشتغل السطر الاول والسطر التاني بغرزة الحشو. طيب عشان اشتغل بغرزة الحشو بسيب السلسلة الاخيرة اللي انا اشتغلتها وبدخل في السلسلة اللي بعدها بيكون معايا حلقة. بدخل في السلسلة رقم 2 في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم، وبكرر دوت في كل سلسلة. بدخل في الحلقة الخلفية واكون غرزة حشو. بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بكمل كل الغرز بتاعتي وارجع لكم نكمل مع بعض. زي ما احنا شايفين بيكون السطر بتاعي كله بغرزة الحشو. في نهاية السطر بكمل اخر غرزة. هبتدي عشان اشتغل سطر حشو تاني، برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو والف في شغل الناحية التانية. ابتدي اشتغل فين يا بنات؟ بشتغل في الفراغات اللي هي بتكون ايه فوق الغرزة وتحت حرف الفي. الحرف الفي يعني ايه يا بنات؟ يعني الشكل ده اللي بيديني شكل حرف الفي او رقم 7 بالشكل ده. في ضلعين امامي وخلفي، بنزل تحت الضلعين واشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة بنفس العدد، غرزة فوق كل غرزة، وارجع لكم تاني نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر هبتدي اشتغل لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وفي اخر غرزة ببتدي اغير اللون للون التاني. بدخل اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة حشو. كده اخر الغرزة اللي جاية هي اخر غرزة هبتدي اشتغل. ازاي بشتغل بقى وبغير اللون؟ بيكون عندي على الابره حلقة، بدخل في غرزتي اسحب الخيط واخرج، معايا كده حلقتين. لو انا بكمل بقى غرزة عادية او غرزة حشو عادية بلف الخيط واخرج بنفس اللون، لو بكمل بنفس اللون. اما في بداية طبعا ما بنبتدي نضيف لون جديد ببتدي اسيب مسافة من الخيط والف حلقة على الهواء واقفله عقدة بداية، او بسحب الحلقة من غير ما اقفلها، بس افضل انك تقفلي، واسحب الحلقة البيضة من تحت الحلقتين الباقيين عندي ايه من على الابرة. الخيط الابيض البسيط دوت اللي هو كان بدايتي هخليه معايا هنا. اول غرزة برتفع سلسلة، بس المهم اول غرزة بدخل اشغل فوقيها غرزة حشو. تاني غرزة هشغل فوقيها غرزة عمود بلفة. اللون دوت هسيبه في نفس الاتجاه لاني هرجع اسحبه من هنا تاني. لما باجي اشتغل بقى مش بشتغل على الغرزة رقم 2 من فوق، رقم 2 نفسها مش هشتغل عليها، هنزل اشتغل في الغرزة اللي تحتها العمود بلفة.
ليه دوت؟ لاني بشتغل عمود ساقط وفي نفس الوقت انا محتاجه يكون في نفس ارتفاع غرزه الحشو، اذا لازم اشتغل في السطر اللي قبله. تمام يا بنات؟ يبقى بسيب اول غرزه وبروح لتاني غرزه اللي هي تحت الغرزه اللي المفروض هشتغلها. هلف الخيط على الابره، معايا حلقه ولفيت لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بقى معايا حلقتين. بسيب بقى الغرزه دي وبنزل في الغرزه اللي تحتها على طول. هدخل هسحب الخيط وهخرج، معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. والغرزه اللي انا اشتغلت تحتها طبعا انا سايباها ما اشتغلتش عليها هي نفسها، لان هي كده خلاص بقت بداخل العمود نفسه من الجهتين. الغرزه اللي بعدها غرزه حشو، اللي بعدها عمود بلفه، بلف الخيط على الابره. الغرزه دي طبعا هي المفروض اللي عليها الدور نشتغل عندها، بسيب اللي فوق وبنزل اللي تحتها وادخل اشتغل العمود، وهكذا. ما برتفعش اي سلاسل خالص يا بنات ولا اي مسافات. بدخل الغرزه دي غرزه حشو، اللي بعدها عمود، بلف الخيط، وبدل ما بشتغل في الغرزه اللي فوق بنزل في اللي تحتها على طول مباشره واشغل العمود بلفه زي ما احنا شايفين. وبكرر دوت لغايه ما اوصل لنهايه السطر بنفس الطريقه. في نهايه السطر هيكون معايا غرزه حشو واحده زي ما ابتديت بغرزه حشو واحده. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون السطر بتاعي زي ما احنا شايفين اهو شكله من ورا ومن قدام بيدينا نفس النتيجة يا بنات. خيط البداية خلاص لما بوصل لمسافة كافية منه، لو لقيت اي شيء زيادة اهو الجزئية دي خلاص بالمقص ببتدي اقصها. تمام. اخر غرزة كانت عندي عمود، بعدها الغرزة الاخيرة خالص بتكون غرزة حشو. لسه السطر اللي جاي كل سطرين بيكونوا عندي بلون، لسه السطر اللي جاي بيكون بردك باللون التاني. برتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية. فوق كل غرزة بتقابلني على مسافة السطر كله، كل غرزة بشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة. حتى كمان العمود بلفة بشتغل فوقيه حشو، يبقى السطر التاني عندنا اهو من اللون التاني بيكون كله حشو، غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. في اخر غرزة ببتدي اشتغلها، بدخل اسحب الخيط واخرج. هسيب بقى الابيض دلوقتي وابتدي اسحب اللون التاني وافضل اشتغل رايح جاي بلون واحد، يعني سطرين من كل لون. ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وكل ارتفاعاتي لكل السطور بتكون بسلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو. تحت كنت بشتغل السطر اللي فيه عمود ساقط في الفراغ رقم 2. هنا احنا طبعا محتاجين ان احنا نغير الاماكن، فهشتغل اول غرزة بغرزة حشو، تاني غرزة غرزة حشو، وبعد كده ببتدي بقى في رقم 3 هبتدي اشتغل العمود الساقط بتاعي. ايوه انا عندي هنا دلوقتي يا بنات غرزة الحشو اللي هشتغل عليها اهي، والمفروض المكان اللي طبعا بروح اشتغل فيه هو مكان اللي عندي غرزة الحشو اللي تحتيها. المكان ده يا بنات اهو زي ما احنا شايفين. بلف الخيط على الابرة وببتدي اسيب الفراغ اللي فوق، والفراغ المفروض اروح اشتغل فيه انا ده اول واحد، تاني واحد، تالت واحد اهو يا بنات. بدخل واسحب الخيط واخرج واكمل العمود بشكل طبيعي. اللي بعده غرزة حشو، اللي بعده عمود، بسيب الفراغ اللي فوق وانزل الفراغ اللي تحته، عمود بلفة ساقط، حشو في الفراغ اللي بعده، وهكذا عمود حشو عمود حشو عمود حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر بيكون عندي 2 غرزة حشو زي بالظبط ما ابتديت في البداية ب2 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي اخر غرزتين عندي بشغلهم 2 حشو، 1 2. بتكون في منتهى الجمال والروعة. لو هتكوني منها مفرش سرير كبير بتكون تحفة تحفة تحفة. وبالنسبة لكمية الخيوط احنا بنعمل المفرش الكبير بيكون بالنسبة ممكن لغرزة زي دي ياخد 3 كيلو، هتقسميهم 1.5 كيلو من كل لون. السطر التاني بنرتفع سلسلة، ودايما بيكون كل السطر التاني غرز حشو ثابتة. فوق كل غرزة بنفس اللون بشتغل غرزة حشو، ايا كانت الغرزة اللي تحت بنشتغل عليها غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر ببتدي تاني اشتغل اخر الغرز اللي عندي، وفي اخر غرزة ببتدي اغير اللون للون تاني الابيض.
بدخل اسحب الخيط واخرج هنسيب اللون دوت ونبتدي نسحب تاني اللون الابيض من الحلقتين اللي عندي على الابره. كل لون بسيبه في نفس اتجاهه لاني بروح وارجع بنفس اللون، فبرجع في نفس المكان. ارتفع سلسله والف شغل الناحيه التانية. ابتدي اكرر تاني بقى يا بنات. فاكرين المرحله اللي باللون الابيض؟ هشتغل غرزه حشو واحده، والغرزه اللي بعدها بتكون غرزه عمود بلف ساقط، يعني بسيب اول غرزة وبروح للفراغ رقم 2 من تحت واشتغل غرزة العمود بلفة الساقط. طيب الغرزة دي احنا ممكن نعمل فيها تعديل. ايه هو التعديل؟ اني بدل ما اشتغل بغرز حشو والعمود ممكن اشتغل كل السطور بغرزة العمود بلفة فقط لا غير. تمام، بحيث ان انا مكان غرز الحشو هتكون هي عمود. خلاص يا بنات. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، هتختلف في الأطوال، يعني أطوال الشكل اللي بيظهر عندي. تمام. الغرزة اللي بعدها عمود، تشبه كتير لغرزة قدم الطائر بس مع اختلافات طفيفة. غرزة حشو، عمود في الفراغ اللي تحت، حشو في الفراغ اللي فوق، عمود في الفراغ رقم 2 اللي تحت، وهكذا في نهاية السطر بنشتغل غرزة حشو واحدة، والسطر اللي جاي كله بيكون بغرزة الحشو كامل. وارجع اكرر المرحلة التانية اللي هي بنشتغل 2 حشو، بعد كده عمود حشو عمود حشو عمود حشو، وفي النهاية 2 حشو. بفضل بقى اكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. سواء هتعملي مفرش سرير او بطانية بيبي، او هتعملي كوفية او طاقية او بلوزة او كارديجان او جاكيت او اي حاجة انت حابة تطبقيها، حتى لو كانت شنطة كمان هتكون جميلة جدا بأي نوع من الخيوط الشنط. أتمنى أن فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.